نثبتوا للناس الكل اللي ترجي جرجيس وعكاره بصفة عامة وهذه البلاد هذه ما همش للبيع. فهمت؟ نلعبوا كره للكره، نادي افريقي نحترموهم. فهمت؟ اللي كيما تكون احترموها، اللي بيجي هنا يربحنا بالكرة صح عليه. احنا باش نلعبوا ماتشونا كيما لعبنا الماتشات الاخرين. بالنسبة للمقابله هذه كما المقابلات الكل، احنا لعبنا، فهمت لا، مقابله الكل والله معناها بالنسبة للاعبين قاعدين ناشطين، قاعدين يتدربوا، فهمت لا، تدريب كلي مع الممرن والمساعد الممرن بامور طبيعيه، والمقابلة ان شاء الله باش تعدى امور طبيعيه. واحنا كما قلنا رانا احنا كيف في جرجيس باش نلعبوا معناها الكره للكرة والميثاق الرياضي باش نطبقوه. كثرت علينا الدوا ياسر، فهمت؟ عاشروهم ال Club، عاشروهم l'Étoile، عاشروهم الترجي، رغم انا اكيد لك اللي هذا كل خاطيهم، راه ما اتصل بنا حتى اكد لك وصدقني ما اتصلت بنا حتى جمعية منهم. معناها اما كانوا لنا اتهامات كبيره، رجعونا احنا الناس مرتشين وقبضنا فلوس وترى شنو. احنا ناكدوا لهم احنا رجال واحنا ماناش تاع رشوة واحنا ماش باش نقبلوا رشوه، احنا نمثلوا بلاد كامله. 30 دينار هي منها عملها اول مرة نعملها في، قلنا منها ممكن النادي الافريقي والترجي الجرجيسي جمعيتين كبار بيجي مقابله سمحه، وعندنا برشا خويان من الخارج باش يجونا. قلنا فهمت لا، اول مرة نحاولوا كيش نلموا الكاسه شوية للجمعيه. الرسالة هذه صحيح جات رساله، فهمت لا، الرئيس، فهمت لا، الصباح ماشي البير المكتب نتاعها يلقى الرسالة هذه فيها تهديد، صحيح تهديد اللي يلزمنا، فهمت لا، نربح المقابلة هذه والا نعدموك يا رئيس. ولهذا، فهمت لا، باي صفة يقول الكلام هذا الشخص؟ رانا احنا، فهمت لك، كهيئة مديره كنا باش نحموا الرئيس وكنا كاحباء الترجي الجرجيسي كيف كيف باش ولهذا، فهمت لا، احنا ما تخوفناش التهديدات هذه. انا بالنسبة لي كمدرب باش ناخذ الموضوع الا من الناحية الفنيه، ما يهمنيش معناها ايش يصير البرة او ما يحكى كله. بالنسبه لي تحدي على مستوى المدرسة الفرنسية مقابلتني مغادي والمدرسة التونسيه، تحدي على المستوى التكتيكي الداخل في ال terrain. كل ما يعنيني هو ان نجهز الفريق نتاعي معناها كما يلزم، نقرا حساب فريق كبير كما النادي الافريقي بعناصره بلاعبيه من النجوم حاليا في تونس، ما تقراوا له الف حساب. ما فماش علاش باش نكونوا stressés. ممكن النادي الافريقي معناها l'enjeu نتاع الماتش اكثر و3 points اكثر، لكن بالنسبة للترجي الجرجيسي مرتبه خامسه، معناها نجم نكونوا مرتبه الرابعه. نوعدكم بحاجة اخرى زاد اللي هي على المستوى الاخلاقي وعلى المستوى معناها الروح الرياضيه، باش تكون مباراة طيبه.